قبل اسبوع، يعني الاسبوع الفات، حكيت على وزارة التجارة ومدير القانونية وحكيت تفاصيل، واجاني الرد من وزير التجارة ووزارة التجارة. شوفوا، أنا دائما أقول بهذا البرنامج أنه أنا ما عندي عداء شخصي ويا لا وزير ولا وزارة ولا أبد. أني تجيني المادة، تجيني الوثيقة، أعرضها للناس، ولهذا أنه الناس تثق بي، لأنه أنا ما أبتز أحد. يعني أنا ما أشيل تليفون على أي واحد أريد أجيب اسمه بالبرنامج، ما أشيل تليفون عليه وأقول له باكر راح أحكي عليك، لا، أنا أجيبه أحطه قدام العالم بالمثرامة، أو أقول لكم بالجديدة بالغسالة. المهم لما يجيني توضيح من الجهة المعنية اللي أنا أحكي عليها، أو يجي